الحقيقة بالوثيقه، تقريبا في دقيقة. سلو او السفوف كنا دوينا عليه عند الموحدين في كتاب الطبيخ في المغرب والاندلس، فصل السفوفات، وسولتوني منين جاء اسم سلو. غادي نمشيو عند العالم والجغرافي المغربي اللي عاش حتى هو في القرن 12، الشريف الادريسي، هو من خريطة العالم اللي تعتمدت 3 القرون. في الكتاب ديالو نزهة المشتاق في اختراق الآفاق تيوصف الناس ديال مدينة نول لمطان. فين كاينة هذه المدينة؟ في المغرب حدا قلميم. تيليشارجيو هذا التطبيق طريق الأمبراطوريات باش تعرفوا على المواقع التاريخية المغربية. تيقول الشريف الإدريسي في المخطوط الأصلي: وجل طعامهم وأحفله الطعام المسمى بالبربرية أسلو. أسلو، وهو أنهم يأخذون الحنطة فيقلونها قليا معتدلا، ثم يدقونها حتى تعود جريشا، ثم يمزجون العسل بمثله سمنا، قد العسل قد السمن، ويعجنونها على